حياتي ظبطي نومتك شوي، عم بتشنخري. حياتي عم بتشنخري، ظبطي نومتك. طالع صوت الشخير كتير قوي، ما عم بقدر نام. يا معلم، استاذ حبوب، يا استاذ، يا معلم، يا حبوب، يا اخ. الو، شو هذا؟ شو هذا؟ مينو هذا؟ شو بعدك عم تعمل هون؟ هذا مين هذا؟ سهيت صاحبي حياتي. سهيت عيني انا مش. طيب بس طوشنا بشخيره يعني، ليه بتشنخر هالقد؟ ايه ليش عم بتشخر هالقد؟ عندي لحميه. طب روح ظبطها. كل مره بقول بدي ظبطها عم طوشنا، فكرت هي عم تشخر بالاول. ليش بتصاحبيهم كلهم انت بشخروا هيك؟ ما عم بفهم. شايف حياتي، سوري بعتذر. حط شي عليك، ما تطلع هيك، ما تطلع هيك بالهواء، حط شي عليك، في ساعة برا. مزبوط معك حق. روح ظبطها دغري. هيدي ايه بدها عمليه صار لها. عم طوشنا ولو بيبي نعم. لو خلصنا يلا بدنا ننام.